سلام الله عليكم متابعي الكرام. تتجه أنظار الجسم التعليمي صوب الاجتماع المرتقب يوم غد الأربعاء 6 من دجنبر بين النقابات الأكثر تمثيلية والوزير المنتدب المكلف بالميزانية فوزي لقجع ووزير التربية الوطنية شكيب بن موسى. ويعد هذا اللقاء حاسما على اعتبار أنه سيخصص لمناقشة قضية أجور وتعويضات أساتذة التعليم العمومي. وخلال هذه الجولة ستسعى النقابات إلى إسماع صوتها حول مسألة العدالة الأجرية. وحسب ميلود ماصد الكاتب العام للجامعة الوطنية للتعليم أن الهدف سينصب على تحقيق العدالة الأجرية للأساتذة أسوة بباقي موظفي الدولة. أما يونس فراشين الكاتب العام للنقابة الوطنية للتعليم فقد أشار إلى اقتراح الرفع من أجور الأساتذة بقيمة 3000 درهم، وذلك في إطار الجهود الرامية إلى الاستجابة لمطالب الشغيلة التعليمية